يا صباح الخيرات واللي مع فطورنا اليوم زيتون، جبنة أبيض من عند العربيطة، جبت 2 كيلو ما ضل غير هالشقفة، بسرعة جيبوا جبنة بيضة من عند العربيطة. شوفوا، وهي كمان معي البندورة، ومعي كمان هون القشطة بتجنن، ومعي كمان عسل والمربى، وفيهم كمان الزبدة، وعندي كمان هون طقم صينية مغربي غير شكل. يا سلام، طقم مغربي غير شكل مع الكاسات تبعه. هي شغل الايد، شوفوا هي دقينا على الايد. يا سلام، بس راح اعمل فيها شيء اخضر، راح فرجيكم. انا احطهم هون، شوفوا بحطهم هون، بس لانه ما مفتول شوي. اللي هي كمان نعمل الشاي. رح نعمل هلا فطورنا، رح نعمل للبيبي شو. شوفوا، تاكلي الجبنة مع قطعة بندورة غير شكل. ما تنسوا ال like واشتراك، اهم شي like واشتراك. نشوفكم بفيديو تاني.